هلو يا حلوين، كيفكم؟ ان شاء الله بخير، ان شاء الله كل شيء احنا ناس حبايبنا الكرام. مثل ما انتم شايفين باقي 17 ثانية شباب لعيونكم يا اساطير. عندي الساعة الان، انسوا الساعة حبايبنا. معي ال team تبع الشباب كاوا وعزيز وعمورة شباب موجودين معي بالديسكورد. شباب كثير متحمسين. هلو شباب، جاهزين؟ جاهزين. دخيل الله شباب، باقي ثانية بلش. هاي شنو؟ وين راحت؟ وين؟ يلا اطلع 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 وارجع. اطلع فوت، اطلع فوت فوت فوت، اضرب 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 اضرب. وين؟ وين؟ ثواني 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 ثواني، عم تشوفوا؟ ايه والله شايفين؟ شوفوا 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 شوفوا. الصراحة انا هذا ال skin عجبني، بتعرفوا ليش؟ لانه شفته نزلوا. لا شباب، بتعرفوا ليش هذا ال skin عجبني شباب؟ راح اقول لكم ليش. كنت منتظره، كنت عجبني. لا اسمعوا، كنت منتظره حبايبي، كنت منتظره. نزلوا بصفحة جارينا okay من يومين انه راح ينزلوا هذا ال skin، وكنت منتظره الصراحة. فهمتوا علي كيف؟ لانه هذا انا مو كثير من السكنات البنات اللي بيعجبوني شباب، بس ولكن هذا ال skin شفته كثير مميز وعن جد بيستاهل. شباب اول ضربه 10000 لعيون مين؟ let's go. لا ثواني ثواني، انزل لتحت شوف عيون المشاهدين. ما في شيء، كل شيء موجود. هي ما عندي، هي يا الله، هي العيون المشاهدين عم تدورون عليها شباب. يلا let's go، ابلع ويلي. هاي هاي شنو؟ اوه طلعت لي هي شباب، مع انه ما عندي اياها. لول كفو والله. هاي كان اول مرة سكنين علي. شوف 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 لك لعيون المشاهدين مشان هيك. شو في سكنين؟ هذول سكنين بيعطوك اياهم بضربه واحدة يا زلمة. منيح ما اجاك 10 عيون. لوز لوز. يلا هي لعيون مين؟ هي هي لعيون مين؟ يلا روحوا. كمان لعيون المشاهدين. لعيون كاوا. لعيون المشاهدين، روح هي لعيون المشاهدين. شوف كاوا، شباب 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 ركزوا معي، كاوا عم بينتظر لما يوصل الحظ 100. فهمتوا علي؟ مشان هيك عم ايوه بالضبط. يا وسخ. يلا هي لعيون عمورة، روح ابلع. اوه لا عمورة؟ عمورة؟ عمورة بعد هيك انت وياه ولا؟ عمورة يا مرزقي. يلا كفو، يلا وقف وقف وقف. كفو عمورة. شوف ال skin. كفو عمورة كفو والله، كفو عمورة. يلا شباب، ما صرفنا كثير شباب. كم بطاقة صرفنا؟ كمان 111. علي 30 ورقة، 30 30 ورقة مو هيك؟ 33 33 ورقة، 33 ورقة. Join the battle. okay شباب، تعالوا نروح نفتح ال skin شباب، let's go. خلينا نفوت على التدريب وشوف. يلا نروح، خلينا نفتح ال skin، خلينا نحط شخصية بنت. شو نحط شخصية؟ أنا بنت شباب، شو بتفضلوا أنتوا؟ أنا بنت بتفضلوا؟ بالوما. كيلي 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 ولا بالوما؟ كيلي يا زلمة، بالوما وجهها مو وجه. I love feeling the wind. يلا نروح، هاي نروح نحط كيلي. كيلي هيك. يلا شباب ابلع. لا بس خلينا نشيل الهي شباب، لازم لا شيل الدقن يا زلمة. يا زلمة فتح. لا شو هاي؟ خربنا الوضع الشباب والله، خربنا كل شيء. والله والله skin خرافي والله، بدي اجيبه والله. لا والله شيل عن جد شباب، انا قلت لكم مرتب. نعمل عليه تعديل شباب ولا كيف؟ لا مرتب والله مرتب، بس شيل السلاح، شيل السلاح، خلينا نشوف skin. روح يلا هي شوف السلاح. ايوه shotgun او AK. شيل السلاح مشان نشوف ال skin. روح نحط لك الكوبرا معلم. لا يا ربي مستطيل، يا ربي الزنجبيل. شلون معلم؟ والله skin. ندخل على التدريب، ندخل على التدريب بنشوفه شباب. يلا روح فوت. يلا let's go let's go شباب، يلا let's go. فوت. بس حابب انا حابب اعمل عليه شوية تعديلات شباب، بعد شوي بنعمل عليه تعديلات اسطورية okay؟ وغدا شباب على البث رح نلعب شخصية بنت، ذكرونا شباب okay؟ يلا let's go. دوماج ما فيك تحط ساكورا عليه. ما بيصير. شوف تعال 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 خلينا نشوف نجربه باللعب شباب. نحط له double shotgun وروحوا. هات نشوف. لا بس بدنا نعمل له شوي تعديل يا حبايبي، رح نعمل له شوي تعديل حبايبي كده. بالمناسبة شباب، ما في غيرك. دقيقة ما في، انا لحالي يعني بما انه لحالنا خلينا نوقف في واحد نحكي كلمتين للمتابعين. جيبه. اتركوا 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 اتركوا، خلينا نحكي شباب حبايبنا الكرام. كل الناس عم تتابعنا الان، الله يخليكم شباب. رح ناخذ فاصل صغير okay شباب. حبايبنا الله يخليكم شباب، في دفعة جديدة يا شباب لل YouTubers okay. بدروا من يومين ولا لا، صار اليوم نزلها، اليوم نزل story على انستغرام شباب. اتمنى من كل اسطورة الشباب يروح على الانستغرام الشباب الحلوين، تكتبوا نريد عليكم الشراكة حبايبنا ان شاء الله بالدفعة الجاي ندخل الشراكة حبايبنا ونولع البثوث كودات وكل شيء. بمناسبة البثوث شباب، انا دائما بعمل بثوث على الفيسبوك، روابط كل شيء رح تكون موجودة تحت شباب. صراحة بحكي بسرعة شباب، دخلت ب1000 حيط. يلا خلينا نجرب ال skin نشوف اللعبة. okay يلا كابا تفرج. علي غير الاحمر. وين بدكم احمر؟ بدكم احمر. احمر وين؟ وين الاحمر؟ ووب ووب يا حجي هذا شنو؟ يا زلمة ابلع فضحتنا. اسمع اسمع اسمع، هي لعيونكم، هي واحدة حمراء لعيون كوا، هي لعيونك كوا. ها يلا الله وال فرج. هي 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 لعيون عزيز، هي لعيون عزيز، هي لعيون عزيز. والله story، والله story، والله story، والله story، والله story. ما زبطت هيك معلم. هي لعيون لعيون عمورة، هي عمورة لعيونك هي. عمورة ما عم بجيب headshot يا زلمة. عمورة ما عم بتصير، ما عم بتصير لعيونك. واحدة غيرها ما بتصير، هي واحدة غيرها. خلص okay لعيونك skin لعيونك. خلص هي لعيونك عمورة، ال skin اجى لعيونك يا عمورة. لا تكون طماع. هي لعيونك عمورة، روح. هي لعيونك، هي لعيوني انا. هي لعيوني، ابلع بلعنا. شباب نطلع نعملوا شوية تعديل لل skin، شو رايكم؟ والله لا، حط ساكورا بس. نزيد نضيف عليه شغله صغيرة. هاي شوف، هاي شوف، هاي محلها. جرب عليه ساكورا، جرب عليه ساكورا. ما بتموت يا الله، دم خنزيره هي. سرقوا لي اياها معلم. والله كسر علي بدها واحدة هيك. ما يخلوني يا اخي، كلهم علي. بدك وحده قوية؟ هي نعمل وحده ربع وحده قوية ونظبط ال skin. والله لازم، لازم وحده قوية، لازم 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 وحده قوية، لازم وحده قوية مثل هيك. يلا بس، يلا بس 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 بس. هذا شباب فيديو حرق، مش فيديو جلد. مش لا صح كلام، مو هيك؟ حرق مش جلد. لا لا تحت، لا فوق تحت. تعالوا ندخل شباب، خلينا ندخل على اللوز. حتى ساكورا بيصير ولا لا؟ نجرب عليه ساكورا؟ لا ما بيصير ساكورا. شوف هذه ساكورا عن جد؟ هيك هيك، شوف ساكورا هيك عم بيطلع عليه، شايف؟ هي ساكورا البنت. ايوه هي fire pass الثاني للبنت، ممكن هذا بيكون احلى يعني بشوي، شو رايكم؟ لا لا بالنسبة للبنطال يا اخي لا، ما في شيء، ما في شيء ينطبق عليه. ممكن ثاني هذا fire pass ثاني، هي ساكورا لبس ممكن هذا، ممكن ايه ماشي حاله. بالنسبة الصراحة يعني ال skin ما بعرف شو واحد يقدر يطبق عليه، شو رايكم شباب؟ skin خرافي، خليه على راحته، على يعني نفس هيك مثلا، هيك مثلا مرتب، هيك ما يشبه شيء. مثال هي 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 صالح ازرق على ازرق، اسطوري. هي هي حلوة، ازرق على ازرق حلو، ماشي الحال. غير القناع، العيون هيك القناع نحط له، لا لا قناع قناع، حط له هي هي، شو رايكم؟ نزل لتحت قناع، ايوه حط الاسود، شيل هي، شيل هي، هيك صايرة والله، صاير طالع cute. شيل النظارات، يلا let's go، خلينا نشيل لك النظارات. اول مرة والله يعجبني سكوت. لا يا زلمة يخرب بيتك انت وذوقك. خلص هاي شو رايكم؟ هاي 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 نادرة، هاي قديمة، هاي نادرة، وهي نادرة جارتنا. ايوه حلو هيك حلو، لا هيك طالع حلو الصراحة، حلو هيك ماشي بوشي، هيك ماشي بوشي، هيك ازرق على ازرق طاير. تمام تمام. okay حبايبي الكرام، هيك بكون انتهى مقطعنا اليوم حبايبنا الكرام، وان شاء الله انبسطتوا معنا وبهذا الفيديو شباب. طبعا شباب عمورة كان أنا ايه شباب يعني ما بعرف انا اوقات بقول لحالي يعني شو عم بعمل انا؟ يعني ال YouTuber الوحيد شباب انا بنزل احداث اول باول وبوقت متاخر كثير. حبايبنا الكرام ان شاء الله انبسطتوا معنا. okay بتشكر ال team كاوا، عزيز، عمورة، شكرا لكم حبايبنا، نشوفكم ان شاء الله بمقاطع جديدة حبايبي. شكرا لكم للجميع، احلى شباب والله. ولا تنسون حبايبنا الكرام نريد عليكم الشراكة بالانستغرام. كفو، يلا let's go شباب، يلا تشاو، سلامات حبايبي.